مرحبا بكم دائما في صفحات وصفاتي. اليوم غادي نحضروا نمبر كيك اللي كنستعملوه على شكل رقم اولا نيميرو بالنسبه لي غاتو ديال لي زانيفرسير. كنتمنى وصفه اليوم تنال اعجابكم وندوزو المراحل ديال التحضير. السلام عليكم حبيباتي، نرجع معكم باش نوريكم مقادير تاع الصابلي. حيت الصابلي خصنا نديروه باش يرتاح لينا في الثلاجه. حتى هو نقدروا نخليوه ليله كامله، من الاحسن نخليوه نخلطوه نديروه في ميكات في صاصيات بلاستيك ونديروه في ليله كامله في الثلاجه. الوغ بالنسبه للصابلي ديالي غادي نحتاج 250 غرام د الزبده، 2 بيضات كاملين صفر زائد الابيض. غادي نحتاج 2 معالق كبار تاع الزيت، 2 معالق كبار تاع الزيت. غادي نحتاج طحين على حسب نوعيه الطحين، نقدروا نحتاجو نص كيلو، نقدروا نحتاجو 600 غرام. انا درت هنايا نص كيلو حيت عندي الدقيق ممتاز، ما يقدر نزيد واحد 100 غرام. نحتاجو كاس تاع السنيده، غنحتاجو هنايا 2 معالق كبار تاع مايزينا، راس المعلقه صغيره تاع خميره الحلوه، واحد 3 المعالق كبار تاع اللوز مطحون مليحه. وغنحتاجو الفاني، انا مابقاش ليا فاني ساشي، بقى ليا غير هاد مع هاد الحضر الصحي، بقى ليا غير الفاني كيفايا. غادي ندير واحد القطره من هاد الفاني، غنخلط البيض مع الزبده مع السكر، نخلطهم بيدينا تيتخلطوا لنا مزيان. نزيد عليهم اللوز والملحه ونرجع نوريكم. من بعد ما خلطت الزبده ما نحتاجش انها تولي كريميه كيبقاو عندنا دي مورسو. زدت اللوز وزدت الملحه، دابا غادي نحرك نزيد نخلط شويه. من بعد غادي نزيد الفاني ديالي مع مايزينا مع الخميره، ونبقى نزيد في الطحين تدريجيا ونحرك ونخلط حتى نحصل على العجينه المناسبه، ونرجع نوريكم من بعد. من بعد ما زدت المقادير اللي بقات ليا تاع مايزينا الخميره مع الفاني، انا دابا تنزيد في الطحين تدريجيا حتى تجمع ليا العجينه من تحتي، ونرجع نوريكم شنو كتعطي. دونك حبيباتي من بعد ما جمعتها مع الطحين فوالا كتجيني بحال هكا. ما تدلكوهاش بزاف، حيت الا دلكتوها بزاف الصابلي ملي كديروه في الفران تيتشقق هكايا. انا احتاجيت 530 غرام تاع الطحين، يعني 500 بين 500 حتى 600 غرام على حسب نوعيه الطحين، على حسب الكبر تاع البيض. دونك هكايا انا غنقسمها على 3 الخبيزات ولا على 2 على حسب شحال من طبقه بغيتو ديروا في هذاك الكاطو. انا غادي نقسمها على 2، غندير كل وحده في ميكا ونديرهم في الثلاجه على الاقل واحد 2 ساعات، ونرجع نطلقها ونوريكم من بعد اشنو تعطينا الشكل اللي بغيتو ديروا ارقام على حسب عيد الميلاد، بغيتو ديروا قليبات وريضات على حسب اللي بغيتو، ونوريكم من بعد. انا دابا غنقطعها ونديرها في الثلاجه ونرجع ان شاء الله من بعد ونوريكم. السلام عليكم. السلام عليكم حبيباتي. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش كنوجدوا لا كريم باتيسيير اللي غادي نحتاجها باش نصاوب ان نمبر كيك ولا قليب اباز د صابلي د لا كريم دبلومات. هاد لا كريم دبلومات كنحتاجو فيها لا كريم باتيسيير لا كريم شونتيي. هنايا عبرت 90 غرام تاع سنيده مع 45 غرام تاع سكر تاع مايزينا. درت الحليب كيسخن، هنايا عندي 45 سنتيلتر تاع الحليب. غادي نزيد 2 ساشي تاع الفاني، مع هاد لي ساشي د فاني غنديرهم هنايا. غنزيد 4 صفر تاع البيض، وغنشد 4 الوريقات تاع الجيلاتين اللي غنفزقهم في الماء باش من بعد نوريكم كيفاش غنستعملهم. دونك هنايا عندي 4 صفر البيض، 90 غرام السكر، 45 غرام تاع مايزينا، 2 تاع لي ساشي د فاني. هنايا في الماء بارد درت 4 الوريقات تاع الجيلاتين تيفزقوا كيف ما كتشوفوا.
وهنايا درت 45 سنتيلتر تاع الحليب تيسخن. ما خصوش يطبخ، خصو غير يسخن. من بعد تنحرك هاد المقادير حتى تندمج. من بعد ما حركتش المقادير باش تندمج بيناتهم، غنجيب الحليب اللي هو سخون، ما نطفيش البوطه، نقص البوطه وما نطفيهاش، ونزيد واحد شويه، ما نزيدش كلشي في دقه باش ما يطيبش ليا البيض، ونحرك حتى تندمج كميه. الا ما بغيتوش ديروا الفانيل تقدروا ديروا مازهر، تقدروا ديروا النكهه اللي بغيتو. مزيان حتى تندمج، ومن بعد نزيد الكميه اللي بقات ليا تاع الحليب دغيا الكميه تاع الحليب. من بعد كما كيندمج ليا هذا الخليط غنجي وغنرجعو فوق النار، فوق الكاسرونه اللي كاينه فوق النار، غير هي العافيه كتكون قليله بزاف، قليله. وهنايا تنبقى نحرك حتى تبدا تعقد ليا. نحرك حتى تعقد ليا، ونرجع نوريكم من بعد كي غتولي. دونك حبيباتي، من بعد ما وجدت ليا لا كريم باتيسير ما خصهاش تطبخ، كنبقاو نحركو حتى تتعقد، حتى تولي بحال هكذا. خصهاش تكون محببه، بقاو غير نحركو حتى تتعقد. هنايا غنجي ناخذ هاد الوريقه الجيلاتي اللي فزكت، غنكونوا حيدنا من العافيه لا كريم باتيسير، نعصرهم مزيان وغنزيدهم فيها ما حدها سخونه، ونحرك حتى يذوبوا. هنا من بعد تيذوبوا كتشوفوا كيدخل فيها. دابا غنشدها وغنديرها فشي زلافه اخرى باش غندخلها للثلاجه تبرد. غنديرها في زلافه، غنغطيها بفيلم اليمونطير. فيلم اليمونطير خصو يقيس ليا لا كريم باش ما ديرش لينا ديك القشره. دونك كنخويها في زلافه ونرجع نوريكم. دونك حبيباتي، من بعد لا كريم باتيسيري درتها في زلافه كيما كتشوفوا، درت لها الفيلم اليمونطير. هاد الفيلم اليمونطير ما تخليوش من الفوق، خصو فريمون يجي يقيس لينا لا كريم باتيسير باش ما ديرش لينا ديك القشره. من بعد الا عندكم الوقت ديروه في الثلاجه عاديه، تخليوها ليله كامله، هي مع الجيلاتين غتقصح، مي من بعد غادي ندربوا من نبغيو نستعملوها. هذه لا كريم باتيسير الا كنا غنستعملوا نديروا لا كريم دبلومات، الا كنتو تستعملوا لا كريم باتيسير في شي حاجه اخرى ما ديروش الجيلاتين. دونك غنخليها انا ليله كامله في الثلاجه. بالنسبه للاشخاص اللي ما عندهمش الوقت وزربانين، ديروها في زلافه الميكا بحال الشكل هكايا، وديروها في الكونجيلاتور واحد ساعتين. دونك فوالا، نرجع من بعد ونوريكم بقيه التتمه تاع الوصفه. حبيباتي، رجعت معكم باش نوريكم لا كريم باتيسير من بعد ما خرجناها من الثلاجه. كي كتجينا هكذا، هي قاصحه، كتجي قاصحه، راني ماشي مشكل، حنت غادي نرجعها، غادي نديرها في هذه، غنقسمها وغنديرها في السلافه وغندوزها ندربها باش تخفف ليا، ونرجع نوريكم النتيجه. دونك حبيباتي، كما كتشوفوا معايا انا دابا درتها كنخدمها باش نحيد منها ديك القصوحيه، ما
كتبقاش ليا جامده بحال ان بلوك تاع الجيلاتين. كنخدمها مزيان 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 كيف ما كتشوفوا معايا، حتى ما تبقاوش عندي الحبيبات. شفتوا معايا كي كتولي، شفتوا معايا كي كتولي، كتبقى لنا كي هكايا، كتولي ملسه، ما كيبقاش فينا لا حبيبات لا والو. نرجع نوريكم كي كندير لا كريم شونتي. من بعد بالنسبه لا كريم باتيسير غنحتاج 150 غرام تاع الماسكاربون. الماسكاربون هو لا واحد سميتو كنصاوبو به لي تشيز كيك. انا كناخذ هاد الماركه دائما، كتنجح ليا، ماركه مزيانه. غنحتاج 150 غرام تاع الماسكاربون. لما لقيتوهش تقدروا تبدلوه بفرماج فيلادلفيا، ولا تقدروا ديروه في بلاصتو ساموري. غنحتاج 30 سنتيلتر تاع لا كريم فلوريت اونتيير اكريمي، كنديرها مع الماسكاربون. غادي نخدمهم حتى يطلعوا ليا، ومن طلع ليا لا كريم غنزيد معها 4 المعالق كبار تاع السكر كلاصي، ونرجع نوريكم النتيجه. كما كتشوفوا معايا انا قدامه كنخدم لا شونتيي ديالي. هذيك الماسكاربون كنديروها مع لا كريم فريش. الا ما عندناش وما لقيناش باش نبدلوا الماسكاربون كنديروا غير لا كريم فريش. هذيك الماسكاربون علاش كنديروها؟ كتساعدنا باش حتى لا كريم فريش ملي كطلع ما كطيحش لينا دغيا، كتساعدها تبقى دائما كريم مونتي. دونك كنكمل كيفايا حتى نسالي، ومن بعد نزيد السكر 4 معالق كبار السكر كلاصي، ونرجع نوريكم. من بعد ما طلعت ليا لا كريم ديالتي، ها نتوما كي كتشوفوا طالعه، كتجي تدير لينا لو بيك دوازو. غادي نخلطها مع لا كريم باتيسير اللي ضربت عاد دابا شويه، ونرجع نوريكم من بعد. دونك كما قلت لكم غادي نخلط لا كريم باتيسير على كريم شونتيي، غنديرهم في الضرب. بالنسبه لي انا كتجيني سهله، كنسد عليهم كنخليهم يندمجوا بيناتهم. ومن بعد نرجع نوريكم النتيجه. كي كتشوفوا معايا من بعد ما خلطتهم بيناتهم كتجيني كيكه، كتجي كريمه رائعه جدا. هاد الكريم ملي كنخلطوا الكريم باتيسير مع الكريم شونتيي كتسمى كريم دبلومات، كتجي رائعه باش تزوقوا بها لينا مباركين. رجعت لكم نوريكم هذه لا كريم دبلومات. انا اليوم وريتها لكم حيت انا كتجي خفيفه، كتجي زوينه، تقدروا تزوقوا بها لي كيك، كتذوقوا بها حتى لي نمبر كيك. انا اليوم درت قليب حيت ما عنديش شي مناسبه اللي غادي ندير العيد ميلاد تاع وليداتي ولا شي حاجه، ديكو درت لكم على شكل قليب، ونوريكم من بعد كي كتجي. غنديرها في لابوش ادو ونوريكم من بعد. اتو سويت. كيف ما كتشوفوا خديت الطبقه الاولى تاعي تاع البسكوي، كنعمرها بهذيك لا كريم دبلومات اللي قلت لكم، كنديرها مع وليداتي مع هذا الحاج الصحي، منهم يتعلموا ومنها يتلهاو. دونك كنكمل كي هكايا. غندير مورسوات تاع الفريز اللي سبق لي غسلت وقطعت كي هكايا على 4 فريز على 4، غنديرهم هكايا في الوسط، وغنرجع ونجيب الطبقه الثانيه اللي هي على قليب ونحطها من فوقها، ونعاود نزوقها ونرجع نوريكم. من بعد ما درت الطبقه الاولى هكذا درت فوقها الفريز، غناخذ الطبقه الثانيه نحطها فوقها ونرجع نوريكم. من بعد حطيت الطبقه الثانيه ديالي كي هكايا كيما شفتوا الزربه شققتها من هنا، مي ماشي مشكل حيت غنجي نزوقها بلا كريم. ندير ليها لا كريم، غنزيد نزوقها بالفريز، نزوقها بلي مورانك اللي درت في ميزون صوبتهم في الدار. ان شاء الله مره اخرى نعطيكم لا غوسيت نتاعهم. غنزوقها بسوا دي زوريو دي صابلي دي بونبون على حساب شنو عندكم، لي ماكارون على حساب. نرجع نزوق ونرجع نوريكم النتيجه. ديكو حبيباتي رجعت معكم باش نوريكم الشكل النهائي تاع
نمبر كيك كيجينا بهذا الشكل. كيجي الشكل ديالو كيجي كيحمر الوجه، المذاق ديالو كيجي بنين و اي فوالا. هادشي اللي كاين. بقى ليا هنايا عندكم كاع الوصفات تاع كل شيء في الفيديو هذا. بقى لكم غير لي مورانغ هذوك لي بويض والغوز والخضر، سي لا ميم مورانغ، سي جوست لي غو اي لا كولور كي شونج. نتمنى يكون عجبكم. هانتوما كتجي فيه جوج طبقات، كيجي لنا كي هكا. اون فيت تتذوقوه بداكشي اللي عندكم، كيجي لنا كي هكا. كنتمنى يكون عجبكم ونا يعجبكم. تقدروا ديروه سواء بالرقم تاع عيد ميلاد تاع وليداتكم ولا اللي بغيتو اللي حبيتو. وبالنسبه للمقادير اللي عطيتكم، سواء تاع الصابلي سواء تاع لا كريم سواء كاع هادشي اللي درنا، كيخرج هانتوما شفتوا كيخرج هذا القلب كبير تبارك الله. راه البلاطو عندي كبير وكشافت ليا العجينه تاع الصابليه، يعني تقدروا ديروا بها حليوات، تقدروا ديروا بها اي حاجه. ولا كريم حتى هي شاطت منها، يعني الا بغيتو ديروا النمبر تاع عيد ميلاد، الرقم تاع عيد ميلاد من جوج الارقام تقدروا ديروه، راه كافي ويفوت ليه. ايوا نتمنى يكون عجبكم. ما تنساونيش باللايك وتهلاو ليا في راسكم.